حبيتي تيراميسو يكون ساهل وما يكلفش، ما عليك غير بالوصفة تاع ام يارا. تيراميسو ما فيه لا ماسكاربون ولا crème liquide، ساهل ما يشدش اليد، كالعادة ضربه في البنه. باش حضرتو جبت لهنايا la chantilly تاع ايت جبارة، هاد la chantilly cristal بزاف هايلة وتوالم هاد النوع تاع التحليات. ديت هنايا كاس شانتيي مع نص كاس حليب يكون بارد، راح نضربهم مليح. هاد la chantilly تطلع ليه ليه، يعني ضربوها 2 دقائق راح تطلع. وزدت لها 2 بايت crème dessert goût caramel مع 90 غرام fromage régime، ولا تحبوا تدو باطا petit suisse هذيك الكبيرة. نضربهم كامل كيف كيف، ومن بعد جبت مغرفه صغيرة تاع نيسكافي، زدت لها غير شوية برك تاع الحليب، نحرك مليح ونزيد هاد النيسكافي هكا باش تنقص لي من الحلاوة تاع الكريمة وتعطيني ريحه هايلة. طيبت هنايا قهوة اللي تكون خفيفة، وجدت biscuit boudoir راح نشربو ونحطو في les verrines. sinon تقدروا ديروا هاد dessert في moule اللي يكون كبير. كي استفت هذاك ال boudoir راح نزيد طبقه من الكريمة، وجبت زوج حبات تاع بنان اللي كنت قطعتهم، درت لهم عصره تاع القارص، نستفو فوق هذيك الكريمة، ونزيد طبقه تاع ال boudoir اللي كنت شربته في القهوة، ومن الفوق كامل نكمل بالكريمه، نليسيها وندخلهم يبردوا مليح. ومع الاخر كامل راح نزيد رشه تاع كاكاو، وهكا الوصفة تاعي راهي واجدة. وصفه بزاف بنينه، قد ما نحكي لكم على البنه تاع هاد التيراميسو ماشي كيما كي تذوقوه. جربوها وكالعادة ما راكمش حتندموا.